مي 10 شنو؟ في مال 10 وين الحجي؟ يا ولد يا ولد، في مال 10 تعال يمي. ذب لك الناس هنا. في مال 10 مال 10. قلب 10. روح يم الولد. ها حسين. وين صاحبي؟ تعال تعال عيني. حجي. شبابنا الحلوة، ولدها القافلة، ذب البكان حتى تعرف ايش تطي، تطي مضبوط ما تطي نقص. هاي العشرة جاهزة عين. قواكم الله قافلة منبين نداء المرجعية، يعينكم الله. 10 اول 10 مو نفس بعد. تعالوا خذ، تعالوا. قافلة منبين نداء المرجعية في محافظة قرمة تسند أخوانهم الحشد هاي المصافة، بس لحظة لحظة. المساعدات المعينة. ودي 10. هنا 10 مو من 10. شبابنا الحلوة، وينهم يا ولد؟ 11 الاخ هنا. في مال 10 نفرات هنا. محمد كمل لي 10. حجي باسم، عظم الله أجورك. الله يوفقك. نصره. دقايق هسه اعطيك كل مال 10 نفرات كل شرط. حجي. ها عيني. لا لا، ابو حيدر. شنو هو؟ تدري شو تريد؟ طيب طيب طيب. تعال تعال تعال. مو تمن تمن، مو تمن هيك يعني. ما تريد بعد؟ طيب مال 10 نفرات. وين حاضر؟ هو كله عدد. شو تريد؟ ارموا شياطين الارض بالصلاة على محمد وال محمد. محمد وآل محمد. عيني. عندك خبز خالي؟ عندك خبز؟ هذا مال 11. مال 10 نفرات.